شاهدوا الآن أغاني على اليوتيوب. أغنية حبيبي لو يسألوك للفنان أنمار صفار، بلكت لا تحذفونه. الآن مشاهدتهم على اليوتيوب ب600 مليون. ولا تنسون أغنية حبيبي لو يسألوك أخبار قصتنا للفنان أنمار الصفار، ممكن تشاهدونها ب400 ألف على اليوتيوب. ولا تنسون الاشتراك بقناتي وتفعيل الجرس، ولا تنسون أنا راح أرجع الفيديوهات سبت، راح أرجعهن عقبه أنا أرجع الفيديوهات. راح أكتب الملف اللي عندنا وراح أرجع music الحنين، الفيديوهات Iraq clip للوها، هذا راح أرجعهن. فيديو بعد راح أرجعه، فيديو ايش راح أرجع؟ يا فيديو بعد، يا فيديو راح أرجعه؟ فيديو music ريماس Iraq clip. يا فيديو بعد؟ مصطفى علي، سعد الهاشمي، هذن ياهن، أفيد رهيد، هذن كلن راح نرجعهن. ايه درته، ها ما بدأت، راح ارجع كل الفيديوهات اللي خاصة بي، وراح تحذفون trendy music، راح تحذفونها من باكر. اقول لكم وردكم خبر، راح انزلها على المنتدى، ايه ننزل على المنتدى عبر اليوتيوب، ننزل أغنية جديدة خاصة بيها ونكتب عن التعليق ونكتب إضافتكم عبر التعليقات. لا تنسون الاشتراك بالقناة www.hindtamer trendymusic/.com. إعلان trendy من هسه راح يكتبونه اليوم، يكتبون أغنية خليجية وعربية، راح يكتبوهم هسه على اليوتيوب، وعرائية وعربية وخليجية، كل الجناسي من اليمن، السودان، وفلسطين، والمغرب، والجزائر، وتونس، وليبيا، مصر، لبنان، سوريا، والأردن، العراق، والكويت، السعودية، سلطنة عمان، قطر، بحرين، الإمارات. هذني أغاني عربية مشهورة، خليجية وعراقية. وعندنا دروس مثلا، أهم دروسي ابتدائية، متوسطة، وإعدادية، تحتاج كتبين، كتب وملازم، كراسات ودفاتر وقرطاسيات، هذني نحتاجهن. ايش نحتاج بعد؟ نحتاج كل شي نحتاج، وشكرا.